ورجعت لكم من جديد رب الحوش يا حوش، وعنيكم أي واحد يحاول يفتح فم عندي أب الراب وخصوصا فرانك يوتيوبي، راح اهتك عرضه أمه ابدع فرانكي على المايك، هذا انا راجع على راب الحليلة، راح اقلب المواجع ولا كلمة يخولات، لا تهددوا بالكلام في راس امك شيء انزل لي يا ابن الحرام، انت وياي اقحاب لا يكون بس نسيم من اللي كان مشربكم على طريق الجحيم، غير عمك فرانكي نايك جدك يلعن امك يا ابن القحبة، سكر فمك والزم حدك، لا ارسلك في الحليلة وانك اختك واتك عرضة، لانك ما تاكلش معايا لا انت ولا امك، راح انيك اي شيء يحاول يكثر في كلامه، لو فكرت مجرد تغزر راح انيكم قدامه، ولا عادي لانك شيء ما عندك اي كرامة، لانكم مجموعة خنازير ما عليكم اي ملامة، اقحاب مخانيث تلاقي فنهم وضيع، ماخذين بنفسهم مقلب من كثر الترفيع، تبداها بالتسات انا ما عندي اشكال، راح انهيكم واحد وادوسكم بالنعال، سفاح كيف تقول عن نفسك ملك، رب الحليلة اللي مني راح ينهلك، ترى حدك عندي جزمة ما تسوى ولا ريال، مستواك واطي زي الصفر على الشمال، كيف تقول يا ممحون اني انا سيمو اكس، يعني ما اقدر اهينك واسكت امك بدس عليك يا ابن القحبة، طير عني واستمتع في الدس واسمعني وانا اغني، فزاع يا ابن القحبة يا شحات الفتات، يعني ما كفاك الكسرة اللي على راسك جات، ازعجت ابونا من كثر الاتصالات، صرت تتصل يا خنيف حتى اكثر من البنات، قبل لا تفكر تطلب فيه تروح عدل مستواك، يلا روح يا ابن القحبة دور فاشل يغني معاه، مصدق اني بغني اللحن عليك يا ابن الكلب؟ اسمع يا حيوان، اعتزل وعدل مستواك ثم ارجع ساحة الراب، واذا شفت مستواك تعدل ساعتها يمكن ارد عليك، صفر القوات يبيني امسح الدسات، ويقول يا عمي فرانكي خلص اللي فات مات، اسف يا حبيبي ما اتفاوض مع اقحاب، وخصوصا الحليلة ما اعتبرهم لي اصحاب، امك القحبة اللي مرضى عاشق موس، وعلى الراب الحليلة صدقوني راح ادوس، بلاك الخنيث اللي من سيمو تلاك، هذا يكفيك ابن القحبة ما بضيع وقتي معاك، راب الخنيث الكتكوت الصغير، راح احنحن طيزك وبدون تقصير، خليك مع العابك ايش لامك تخراب، انا عارف مع الاطفال ما يفيد العتاب، ما ينفع لك غير الجزمة على وجهك الامور، الله لا تحاول تلف وتدور، نرجع ونقول كسوا ام الحسا وكسوا ام الحليلة، ترى نكتكم يا حوش عندي ابد مو مستحيلة يا بالراب يا حوش فرانكي نايك ام راب الحليلة، واذا في امك خير انزل وورني اللي عندك، وعليكم